دونك دابا غادي نمشيو نشوفو الجزء ديال الموجات. دونك عندي هنايا الخاصيات ديال الموجات فوق الصوتية والموجات الضوئية. دونك النص ديال التمرين غنلقاوه في صندوق الوصف. دونك قلك انقل على ورقة التحرير رقم السؤال واكتب الحرف الموافق للاقتراح الوحيد الصحيح من بين ما يلي. يعني كاين اقتراح واحد، عندي 4. عندي الموجات فوق الصوتية موجات طولية، مجال تردد الضوء المرئي محدود ما بين 400 و 1000 نانومتر. الموجات فوق الصوتية والموجات الضوئية لها نفس سرعة الانتشار في نفس الوسط. وعندي ترددات الموجة الضوئية تغير من وسط إلى آخر. دونك نبداو بالأول. دونك ألف قالك الموجات فوق الصوتية موجات طولية. دونك هذا جواب صحيح، لأن الموجات الصوتية هي موجات طولية، لأن عندي اتجاه ديال الانتشار توازي مع اتجاه ديال التشويه. دونك هذا هو الجواب الصحيح. الموجات الصوتية موجات طولية. بالنسبة للسؤال ب، مجال تردد الضوء المرئي المحدود بين 400 و 1000 خطأ، ما بين 400 و 800. دونك بالنسبة للجيم الموجات فوق الصوتية والموجات الضوئية لها نفس سرعة الانتشار في نفس الوسط، ميمكنش. دونك إلا خدينا نفس الوسط مثلا الفراغ، فهو سرعة الانتشار ديال الضوء راه هي أكبر حاجة عندنا، ولا مجال المقارنة ديالها مع الموجات فوق الصوتية تقريبا يلا 340 متر باغ سكوند. دونك هنايا بالنسبة لآخر اقتراح اللي هو تردد الموجة الضوئية تغييره من وسط إلى آخر، لا، التردد متعلق بالمنبع هو اللي كيتحكم لينا في التردد. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة للسؤال الأول. دونك دابا غندوزو للسؤال الثاني، انتشار الموجات فوق الصوتية. دونك كنضعو في نفس الموضع باعثا أو ومستقبلا يعني نفس الموضع. موجات فوق الصوتية على مسافة ديال د كتزاود من 40.5 سنتيمتر من واحد الحاجز. تنتشر الموجات فوق الصوتية انطلاقا من أو ثم تنعكس على الحاجز فتستقبل من طرف آخر. يعني دابا كاين أو و أو في نفس النقطة كيمشيو يضربو في واحد الحاجز وترجع. مزيان. دونك ممكن نظام المسك المعلوماتي من نوعية الموجات المرسلة أ و ب ودرناهم في شكل واحد. دونك الشكل هو هذا. دونك الموجة أ نديروها نطاقات من هنايا، مشات 1 2 3 4 5 مرات، 1 2 3 4 5 وصلات لهنايا. دونك هنايا هادي هي أ وهادي هي ب. دونك وهذا ديال تي بالميلي سكوند. مزيان. قالك دابا هو السؤال حدد قيمة طو التأخر الزمني بين الموجتين أ و ب. يعني دابا الموجة أ مشات ضربت في الحيط ورجعات، مزيان. نفس الشيء بالنسبة لب. دونك الفرق اللي بيناتهم هو طو. دونك أسيدي طو هو المدة الزمنية كتخرج بجوج طرق، مزيان. كاين اللي غادي يحسب ليا طو، دونك حساب طو يشد طو غادي يحسب شحال من مربع من مقدمة الموجة إلى نفس مقدمة الموجة باش نعرفو الفرق الزمني. دونك عندي 1 2 3 4. دونك هادي كله هو طو، ماشي.
من المقدمة واحد جوج تلاتة ربعة خمسة المربعات. كل مربع شحال فيه؟ هما ديجا عاطينا هاو هو الزيرو، هنا واحد جوج تلاتة، دونك هنايا كل مربع فيه 0.5. دونك هنايا نضربو جوج في 0.5 ميلي سكوند وتخرج لينا هي جوج أونص ميلي سكوند. هذه هي الطريقة الأولى. الطريقة الثانية دونك هذه نسميوها الطريقة الأولى. الطريقة الثانية شنو غادي دير؟ كتاخد فين واصلة الموجة المتقدمة الأولى، يعني طو كتساوي هاديك 3، وتنقص منها فين واصلة الأولى، دونك في نص، شوف 0.5، وبالتالي هنا هي غتعطيني جوج ونص متر باغ سكوند. الطريقة اللي كتجيك نتا ساهلة خدم بها، أنا كنفضل هادي. المهم شوف نتوما الطريقة اللي غادي تجيك مناسبة بيان سور إلا غتخدم بها وتكون مرتاح فيها. دونك أنا جبت الطو ديالي، من بعد قالك تحقق من السرعة. الله يرضي عليكم دائما تحقق يعني موت معاه، راه خاصها تخرج لك نفس هاديك النتيجة بأي طريقة. إذا خصنا نستذكر العلاقة ديال سرعة الانتشار. دونك هنايا قلنا جوج حساب السرعة. دونك العلاقة ديال السرعة معروفة، هي في كتساوي د على دي، ولكن د على طو باردون طو هي دي. المشكل هنا أن واحد الجملة مهمة جدا ردوا مع البال، هي قالك نضعو في نفس الموضع، يعني هو كاين عندك نفس الموضع، يعني كاينة هي و مستقبل في نفس الموضع. مزيان، نبعثو موجات صوتية، يعني هانت من الباعث ليميتور غادي يطلق الموجات، والريسيبتور تا هو كاين بلاصتو. ملي غيبقى كاين واحد المسافة ديال دي من الحاجز، دونك كاين واحد الحاجز وهنا المسافة دي، شوف. دونك الموجة من الإيميتور غادي تمشي تضرب في الحاجز وترجع لاش للريسيبتور باش يكابتاها، يعني شحال ضربت من المسافة هنا دي جوج المرات. دونك هنايا دي هي دابا هنايا بصفة عامة دي على طو مع هادي هي جوج دي صغيرة اللي كنعرفو حنايا على طو، شوف. إذا هنا ملي غادي ندير تطبيق هادي جوج 42.5 في 10 أس ناقص جوج لأن بالسنتيمتر، وطو بالميلي سكوند يعني 2.5 في 10 أس ناقص 3. هادشي نحسبوه نشوفو واش يخرجنا 340. دونك عندي جوج 42.5 في 10 أس ناقص جوج ولتحت، عندي 2.5 في 10 أس ناقص 3. دونك أسيدي خرجت لي 340. دونك هي هاديك متر باغ سكوند. دونك صحيح تحققت منها. من بعد نمشي نشوفو السؤال جوج 3. جوج 3 بغاو درنا إعادة ديال التجربة نفسها، ولكن هاد المرة درناها في الماء، مدرناش في الهواء، فنحصلو بوسط نفس هداك النظام ديال التتبع إلى غير ذلك. دونك خرج لي واحد الشكل جديد، وسولوني في أي وسطين، يعني واش الهواء ولا الماء، تكون سرعة الانتشار أكبر ولا أسرع، مع التعليل بيان سور. مزيان، دونك إلا لاحظتو معايا في الشكل الثاني، الشكل الثاني هنا التأخر الزمني ماشي بزاف، يعني نفس
طاجت هنايا تقريبا مربع واحد. هذه هي أ وهذه هي بي تي بالميلي سكوند. دونك هنا كانت عندي هذه الصفر، هذه واحد، 0.5، هنا جوج. دونك طوب يلا عندي هاد البارتية هادي، يعني يلا نص. دونك انا بحسب نص السرعة ديالي كيك نفس التجربة، يعني نفس المسافة، يعني نفس كل شيء بحال بحال. دونك هنا عندي جوج فاصلة باردون، هنا جوج 42.5 فعشرة أس ناقص جوج، ولكن طو شو طو هنا كتساوي 0.5، يعني الفرق بيناتهم مربع واحد. دونك هنا طو كتساوي 0.5 في 10 أس ناقص 3، يعني التأخر هنا الزمني صغير. وهنا غير باللوجيك ديالنا التأخر الزمني صغير اوتوماتيكمون السرعة غتكون كبيرة. دونك إلا كانت طو صغيرة التناسب عكسي، دونك هنا طو صغيرة دونك هنا السرعة غتكون كبيرة. وتيلا نحسبو ونشوفو. دونك فعلا دونك خرجت ليا 1700. دونك خرجت 1700 الصورة ديالي. دونك هنايا في الهواء 340، في الماء 1700، وبالتالي هنايا أي الوسطين أسرع بيان سور هو الماء. دونك سرعة الانتشار في الماء أسرع، لأن التأخر الزمني تناقص. كانت طو كتساوي جوج ونص، ولات كتساوي غير نص. مزيان. دونك انا جاوبت على السؤال ديالي. دونك دابا غندوزو للجزء الثاني اللي هو ديال انتشار الموجات الضوئية. دونك هنا عطاوني واحد الموجة الضوئية نضيء شقا رأسيا عرضه 0.1 مليمتر بواسطة جهاز ليزر كيعطيني الضوء أحادي اللون. طول الموجة ديالو 632.8. فتظهر على الشاشة. توجد على بعد مسافة د من الشق حيود على الحيود. نعبر عن البقعة المركزية ال بالعلاقة التالية. دونك عطاوني هي العلاقة هنايا 3.1 تحديد يحدد قيمة ديال التردد ني. تردد الضوء المستمر. دونك نتايا دابا انا الا بغيتي تحدد ليا قيمة ديال التردد يكفيك انك تذكر ليا القاعدة. دونك القاعدة هنا اش كتساوي؟ دائما السرعة اش كتساوي عندك هي تردد ني في طول الموجة. يعني الا بغيتي تردد فهو السرعة على لندا، مع أن السرعة هي سرعة الضوء إذا غنبدلوها بالسي على لندا، ثم نديرو التطبيق العددي ديالو. مزيان. دونك هنايا التردد سرعة الضوء راه عطاوها لينا هي 3 في 10 أس 8 مقسومة على لندا اللي دازت هي عطاونا طول الموجة 632.8 نانو متر، وبالتالي غنضربها في 10 أس-9. ونحسبو نشوفو شحال عطانا هاد التردد. دونك هنا عندي 3 في 10 أس 8 632.8 في 10 أس-9. دونك خرجت ليا
يبان لكم 4.74 في 10 أس 14. دونك 4.74 في 10 أس 14 هرتز. تردد دائما بالهرتز. دونك دابا غنمشيو نشوفو السؤال الموالي، هو السؤال الأخير، وقال لك عطيني قيمة ديال أ 3 قيمة أ. دونك إلا بغيتي تعرف هاد قيمة أ عطاوني واحد المعطيات لدينا. قالك أسيدي العلاقة ال كتساوي 2 لاندة دي على أ، وعطاوني ال زيرو كتساوي 2 ال، وقالك بحث ليا على أ زيرو. دونك دابا هنايا ال زيرو غتكون تساوي 2 لاندة دي على أ زيرو، حيت احتفظنا بنفس المسافة، نفس سميتو الليزر، يعني نفس طول الموجة. تبدل لي غير قيمة ديال الشق أ هي اللي كنقلب عليها. دونك إلا هنايا عوضت هاد القيمة هادي شنو غادي يعطيني؟ دونك أنا غنعوض هنايا 2 لاندة دي، حيت دابا هما معطينيش المسافة دي باش نحسب مباشرة، دونك خصني نتخلص منها. دونك 2 دي على قلنا أ زيرو كتساوي 2، و ال نعوضها بالقيمة ديالها هي 2 لاندة دي على أ. دونك كتلاحظوا أن عندي 2 لاندة دي كاينة هنا وكاين هنا، غادي نختزلها وغتبقى ليا 1 على أ زيرو كتساوي 2 على أ. وانت باغي أ زيرو إذا غادي دير المقلوب، يعني أ زيرو كتساوي أ على 2، ونديرو التطبيق العددي ونخرج أ زيرو كتساوي أ عطاو ليا 0.1 مليمتر قسم على 2، شحال عطيني هي 2. دونك هي 0.50 ندير 5 10 أس ناقص 2 مليمتر. زين، دونك انا خرجت العرض ديال الشق أ زيرو. دونك دابا غادي ننتقلو نخرجو الجزء ديال النووي. دونك في الجزء ديال النووي عطاوني كالعادة ثاني اختيارات، وطلبوا مني أنني نلقى الجواب الصحيح على كل اختيار. نبداو ونشوفو كل اختيار باش نعرفو شكون هو الجواب الصحيح. دونك التمرين الثاني، العمر تقريب الأرض. دونك السؤال الأول نبداو نقراو الاقتراحات ديالنا. دونك هنا تفتت النواة ديال اليورانيوم 218-92 تلقائيا وفق المعادلة التالية. وعطاوني المعادلة وقالك اليورانيوم غيعطينا الهيليوم بلس الطونيوم. زين، دونك إلا لاحظتو معايا هنا غتلقاو نفس يعني قانون ديال الانحفاض مطبقين، وهنا الجواب صحيح. دونك الجواب صحيح هو حرف ألف. علاش؟ حيت عندي يورانيوم 238-92 كيعطيني
هيليوم 4 بلس طونيوم 11 في 234. دونك طونيوم 234 90. نلقاو الانحفاض مطبقة 4 زائد 234 تعطيني 238. 2 زائد 90 تعطيني 92. دونك هذا هو الجواب الصحيح. فيما يخص الأجوبة الآخرين باش هنا نعرفو علاش خطأ. اكتفت النواة ديال الطغيوم تلقائيا وفق المعادلة تي اش كتعطيني بوزيترون زائد بروتاكتينيوم. دونك هنايا ميمكنش لأنه 1 زائد 91 خصها تعطيني 92 هما عطاوني 90. دونك هادي خطأ. الجواب صحيح خصها تكون عندي إلكترون ماشي بوزيترون. من بعد في التفتت ديال السؤال جيم التفتت وفق المعادلة ديال اليورانيوم كيعطينا الهيليوم زائد طوريوم من طراز بيتا موان. خطأ. اللي كيكون فيها الهيليوم ماشي بيتا موان راه هي ألفا. دونك الجملة الأخيرة دال تفتت وفق المعادلة ديال طوريوم كيعطيني إلكترون زائد بروتاكتينيوم قالك من طراز بيتا بلوس. خطأ. راه هي بيتا موان لأن فيها الإلكترون. دونك هذا هو الجواب الصحيح وما تبقى رقم أجوبة خاطئة. من بعد قالك نمشيو نجيبو السؤال الثاني. قالك تلخص المعادلة. عطاونا واحد المعادلة سلسلة ديال التفتتات اللي تؤدي إلى النواة بلومب انطلاقا من اليورانيوم بتطبيق قانون الانحفاض أوجد القيمة ديال أ و زد. سهلة. دونك دائما قيمة أ و زد. بغينا نلقاو القيمة ديال أ و زد. دونك نحطو المعادلة ونخرجو القيم ديالنا. دونك اليورانيوم 238 كيعطيني بي بي بلومب أ زد معرفش أنايا أ و زد ديالو 6 0 موان زين ديال زوج يعني 6 الإلكترونات زائد 8 ديال الهيليوم. إذن هنايا ملي بغيت نطبق قوانين الانحفاض دونك حسب قانون الانحفاض يعني قانون الانحفاض العدد الكتلي وقانون انحفاض الشحنة بجوجهم. دونك هنايا تنخلو واحد المعقوفة وتكتب هاد السطر الأول كامل وتجبد المجهول أ وتكتب تاني السطر الثاني كامل وتجبد المجهول زد. دونك 238 تساوي هاد السهم كردو تساوي لأن قانون الانحفاض هاد المعادلات راه عبارة عن معادلات بحال ديال الرياضيات متساوية يعني هاد الطرف كيساوي هاد الطرف كامل المجموع ديالو. دونك هي أ زائد 6 في 0 هي 0 زائد 8 فاش في 4 اللي هي غتعطيني 32. دونك هاهي 32. نشوفو تحت عندي 92 تساوي زد. دونك 6 نضربو في ناقص 1 يعني نعطي ناقص 6 زائد 8 بجوج هي 16. مزيان. دونك من هنا دابا نخرجو أ ونخرجو زد. دونك أ هاد 32 داير الطرف الآخر. دونك عندي 232 ناقص باردون 38 باردون هنا 38 دونك قلنا هنايا ناقص 32. مزيان. دونك هنا غتعطيني أ هي 206. بالنسبة لزد زد هنا ناقص 6 زائد 16 بقى ليا غير 10 اللي نديها للطرف الآخر غايب شوية ليا زد. دونك هي 92 زائد 6 ناقص 16. مزيان. دونك هادي غادي تبقى ليا غير 82 وبالتالي بي بي عندو 82 و206.
هذا هو الجواب ديالي. حددت القيمة ديال أ والقيمة ديال زد. نمشيو دابا على السؤال الموالي جوج وهو عطاوني الشكل ديال التناقص الإشعاعي. راه عندكم التمرين في صندوق الوصف غادي تلقاوه. دونك عطيني ان ديال اليورانيوم وهنا المدة الزمنية بالأعوام، وبيان سور عطيني هنا معاود وغادي للصفر. مزيان. دونك هنايا انا نحاول نرسمو ما امكن كيف هو، لان باش نجيبو داك القيم بالتدقيق دونك انا غنستعمل مسطرة. واحد هما عطاوني تقريبا 5. المهم علينا دونك هنا تقريبا 1.10⁻²12 جاني هنايا شوف واحد دونك تقريبا شي غير تقريبي، لأن الشكل راه عندكم في التمرين في صندوق الوصف. دونك قلت هنايا السؤال الأول عاطيني أنني نختار أجوبة من الأجوبة اللي عندي. قال عطاني قيمة ديال ان زيرو. دونك معروفة ان زيرو هي القمة باش كنبداو، يعني او ديال زيرو. دونك إلا لاحظتي معايا في الشكل غتلقاها هي 5.10⁻²12، يعني 1 2 3 4 5. دونك هنايا 1 القيمة ديال ان زيرو، ان او ديال زيرو هي 5.10⁻²12. مزيان. دونك هو الجواب رقم د. بالنسبة لجوج يعني السؤال المهم، قيمة ديال تي ان دومي. حنا كنعرفو لو بغيتي تي ان دومي يعني غتاخد نص الكمية وتعطيني الأفصول ديالها. دونك نصف الكمية ديال 5 هي 2.5. دونك هنا عندي ان او ديال تي ان دومي هي ان زيرو على جوج، هي 2.5/12، والأفصول ديالها هو ملي غتاخد النص ديال القيمة غطيح لك تقريبا غتطيح هنايا نص ديال القيمة هي هادي ان او ديال زيرو على جوج، الإسقاط ديالها جا في هادي. دونك أنا عندي التدريجة الأولى عطاني هما 2.25 في 10⁻². دونك هاد التدريجة الموالية غنضربها بجوج، يعني غتعطيني هنايا جوج، يعني 4.5 في 10⁻². دونك هو الجواب صح. هادي تي ان دومي، إسقاط ديال نص العينة طيحتها وتعطاتني 4.5. دونك الأصول يعني تي ان دومي كتساوي 4.5 في 10⁻² عام. دونك هو الجواب رقم جيم. زين. دونك جيم هو الجواب الصحيح. دونك الجواب جيم. من بعد غنمشي نشوفو السؤال الموالي. قالك جوج 3. أعطى قياس عدد النواة الرصاص الموجودة في الصخرة القديمة عند لحظة ديك تي ديال لاطيغ، تي ديال القيمة ديال الأرض 2.5 في 10⁻²12، قيمة العمر التقريبي ديال الأرض. دونك
نختارو جواب من دوك جوج. باش تختار خصك تحسب. دونك نطلقو من العملية اللي عندي. بعدا اولا خصني نعرف شحال بعدا الان دو تي اللي غادي نخدم بها. دونك دابا انا عندي القانون التناقص الاشعاعي هو هذا ان يو ديال اللحظة تي ديال لا تيغ كتساوي شنو؟ ان يو زيرو اكسبونسيون موان لامدا تي. مزيان. دونك انا هذا هو اللي خاصني، هذا حيت هذا عندي ها هو كنعرفو، بقى خاصني هذا. دونك هما شنو عطاونا؟ قالك السيدي ان حنا كنعرفو ان ان يو زيرو راه هي شنو؟ كمية اللي غادا تدي ليرانيوم في ديك اللحظة ديال لا تيغ بلوس هذاك العدد ديال البلومب اللي كاين في ديك اللحظة تي دو تي. اذا دابا هنايا الا بغيتي ان يو في اللحظة تي دو تي راه هي ان يو زيرو ناقص ان ديال بلومب في اللحظة تي دو تي. ان زيرو قلنا هي 5 في 10 أس 12، و بي بي عطاوها هي شحال؟ هي 2.5. عطاوها 2.5 على 5 في 10 أس 12. إذا دابا أنا عندي هي 2.5 في 10 أس 12. دونك هي ان يو دو تي ديال لا تيغ عندي. إذا هنا باش نجبدو هاد اللحظة ديال تي ديال لا تيغ، إذا غنستعملو انا باش نتخلصو من ليكسبونسي كيف كنديرو دائما. دونك هادي غنهودها هنايا كنضرب تولي قسمة. دونك عندي ان ديال يو ديال اللحظة تي دو تي على ان يو ديال زيرو كتساوي ليكسبونسيون موان لامدا لحظة تي دو تي اللي كنقلب عليها. دونك ندخل الان ويتمشي ليا. دونك كتبقى ليا هنايا الان ديال ان يو تي على ان يو زيرو كيساوي ناقص لامدا تي دو تي. مزيان. دونك دابا انا باغي تي دو تي. دونك تي دو تي كتساوي غنشدو حنايا هاد ناقص و لامدا نعاودها لتحت. دونك كتولي عندي هنايا و لامدا حنا كنعرفو راه كنا كيعرف ان لامدا معروفة شحال كتساوي لينا. هي ان جوج على تي ان دومي. كيف كنخرجو ديما لامدا هي ان جوج على تي ان دومي. حيت هي معنديش في المطايف، ولكن ان جوج كنعرفها تي ان دومي عندي في المطايف غادي نخرجها. دونك غادي نبدلها باش بان جوج على تي ان دومي، ومع هي غادي تهود لتحت. هنا غتولي هادي المقلوب. مزيان. دونك هي كاينه ضرب غتهود لتحت تولي عندي قسمة. اذا هنا ما تبقاش ان جوج على تي ان دومي، تولي تي ان دومي على ان جوج. دونك ناقص تي ان دومي على ان جوج. وهادشي مضروب فاش؟ في الان ديال ان يو دو تي ديال اللحظة تي مقسومة على ان يو نباطون هذا كله في الان ديال زيرو. شي بالينا. دونك تساوي ان ديال تي ان دومي راه ديجا عندي. انا غادي نكتبها هنايا باش يبان لكم مزيان. دونك قلنا تي ديال كتساوي لي هنا ناقص تي ان دومي على ان جوج نضربها في الان ديال ان يو ديال تي تي على ان يو زيرو. التطبيق هادي ناقص 4.5 في 10 أس سود على الان جوج نضربو في الان ديال ان يو ديال تي هي قلنا 2.5 في 10 أس 12 على ان يو زيرو اللي هي 5 في 10 أس 12. نقدرو نختزلو بهداك الشيء ونحسبو ونشوفو شحال غادي تخرج لينا.
دونك ملي غادي نحسبوها في الكالكول تخرج 4.5 في 10 أس 9. دونك 4.5 في 10 أس 9 عام. دونك هذا كيوافق ليا الجواب. دونك لي عطاوني 4.5 هو الجواب جيم. دونك يوافق. دونك الجواب جيم هو الجواب الصحيح. دونك 4.5 في 10 أس ألف ماشي جيم. ألف هو الجواب الصحيح لأن في 10 أس 9 والأخرى في 10 أس 10. دونك هذا هو الجواب الصحيح. ودروك كنكون انتهيت من الجزء ديال النووي، وبالتالي بقى ليا غير الجزء ديال الكهرباء اللي غنشوفو دابا.